ياهو عندي بعد ياهو. دائما عندهم تاخر بيت ابو صبريه، ليجون ياخذون الطحينات حتى افتك من عندهم، اروح عندي مراجعه للطبيب. السلام عليكم ابو شكريه. وعلي هلا بسعده، يا هلا مرحبا. عم ابو شكريه، شنو القصة؟ اشو ناقصه الحصة؟ شلونك عمو ابو شكريه؟ هلا بعد عمي، بعد طوايف هلي. ايه وكيلي من وراء الطوفه وشفته، غمز لي بحاجبه وعضلي بشفته. اهلا وسهلا بيك يا الكنت غايب، من اجى الطحين الزين جني الحبايب. اقول لك وبعدين انت شلون تقول الحصة ناقصه؟ شنو ابويا انا اسرفها الحصة يا ابلع، هي جاية ناقصه الحصة، وين انا بايقها قل لي؟ عمو ماما تسلم عليك تقول لك ما عندك لا مندوزي؟ المندوزي دوزي من يمي دوزي، لازهق واشك دمي للحمر. ايش لك؟ شوي انضبط، شو هالسوالف هاي مالتك تعبانة ما تستحي؟ الضحك بلا سبب من قلة الأدب. لا عاد حلقك هذا الزين، الضحك بلا سبب من قلة الأدب. وبعدين انت تريد حصة مالتك؟ يلا امشي. اريد الحصة؟ اخذ التايت والشكر. بس التايت والشكر؟ ايه. شو اسوي بيه؟ نخبطها نسوي شاي بالبوسه؟ ايش؟ ابو الوقف. ايش جاي ضحك كنت انا؟ لا شو ناخذ الناقصات؟ لا ومر علي العصر اعطيك الطحينات. ايه الله يبشرك. ها؟ حتى البخ الغرفة ما دام طحين ببراده وشيلمان وحديد. براده؟ ايه ما تعرف شنو براده؟ لا. براده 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 براد، بس طيحينك يا هواي ببراده. عيد كم عربة، عيد كم عربة، ذاك الدار مفتوح ذيك الوزارة. طقط مرقط قبلك. ما دام الطريق مفتوح. قبلك انضبط شوي. الله يساعدك عمو. بلكي تعطيني كارت ابو العشرة. ما عندي. عمو ابو العشرين. ما عندي. زين لعد شو عندك؟ عندي عيار ابو 5 كيلوات، افرغه براسك هسه؟ على كيفك على كيفك عمو ابو شكري. ايه ولو ما طحين وكله براد، على كيفك ايش دعوه؟ زين عمو لعد انطيني مصاصه وعلج بوبي. ايش بوبي؟ اخذ بوبي مالك هذا وروح العب لي غاد، امشي يلا امشي ابو ثرب. مساء الخير ابو شكريه. مساء النور، اهلا شيماء. العفو انت ابو شكريه؟ لا العفو، بس هم جوارينا وحائط على بيت، بس قسمه ربك من ينطي بشر. اي انا طنطل قاعد هنا. لا العفو، بس لازم واحد يدردش. يدردش. ها انت هواية تنطنط سودد، هواية تنطنط والله العظيم، هواية تنطنط. اقول لك هذا ما مصدق وكيل مال طحين. لا عاب حقك عمي، لعد لو صاير وكيل مال وزارة. شلون؟ عندي سؤال. سؤال شنو؟ ها امشي امشي يلا. عابت الشكول. عمو. عمو. احنا هم نمشي؟ لا يا بعد قلبي، انتم في الغلب وجوهكم صفر وطحينكم صفر، بس انتم انا وياكم والدنيا طويلة.